مرحبا بك. اليوم انت موجودة في اختتام ايام قرطاج السينمائيه، حضرت الافتتاح ولا؟ والله الافتتاح ما حضرتش، ما حضرتش، mais خاطر bon البنات مصلعين وعندي شوية خدمه، donc ما تنجم تقول ما حضرتش الدورة هذيا بالقدا بالقدا، mais اليوم j'ai eu l'occasion باش نجي، donc جيت pour faire acte de présence، pour voir les choses وين وصلت et pour féliciter صحابي اللي عندهم اعمال مشاركين في المسابقه. تبعت شوية الافلام المشاركه؟ تفرجت على افلام؟ تفرجت شويه، quelques films، مش برشا، زوز يظهر لي افلام هكا. قلت لك ما تبعتش برشا الدورة هذيا، mais احنا ديما عندنا مشكلة بين البرمجة وبين التوجه المهرجان معناتها الاصلي اللي هو مهرجان السينما العربية والافريقيه. il s'est dénaturé شويه، نحسوه les dernières هذوما sessions، ولا كاينو حاجة ما بين البينين، كاينو défiguré، ولا الاكثرية معناتها le côté bling bling un peu، le côté maquillage، toilette، كل، alors que la programmation اللي هي la base نتاع المهرجان واللي هي اللي خلقت spécificité وعطاته الاشعاع العالمي نتاعو ايام قرطاج السينما، اي هو la programmation، نوعية ال qualité نتاع الافلام ونوعية الافلام اللي تلقاه. malheureusement العوام الاخرى كانه قاعد يدور، يبعد على هويته الاولانية اللي هي السينما العربية والافريقيه، وقاعدين نمشيو في حاجة نحب ولا مش نتاع JCC. معناتها ما نقولوش مش نتاعنا، خاطر نتاعنا. نجموا نعملوا مهرجان اخر، مثلا نجموا نعملوا مهرجان تلفزيون مثلا، يجوا فيه عرضة الازياج وفيه من نجوم التلفزيون. يقلقك سوسن انك ترى التوانسة généralement يحكيوا على الروب، يحكيوا على اللي ما همش فاهمينهم شكونهم، فنانين ولا مش فنانين، ونساو الثقافه؟ oui، هذاك المشكله، هو خاطر ça fait de l'ombre. معناتها انت تخلق حديث وقت اللي كان الحديث معناتها النقاش على مواضيع الافلام. انا خلطت معناتها على JCC بسبادري وبتجين وفما معناتها تلقى يوسف شاهين في باب بحر يشري في ياكل في كاسكروت كفتاجي، وتلقى يسرى والهام شاهين يعرضوك في l'avenue يحوسوا، معناتها يقضيوا. هذه الخاصية نتاع هو justement ايام قرطاج السينمائيه، ملي تبعث، ملي تعمل justement il s'est placé à 180 degrés du star system. معناتها تعمل justement باش يكسر هكا الصورة نتاع ال star system وكالنجوميه نتاع كاينو الفنان في برج العاجي نجم. non، ماهوش هذا ال JCC. JCC هي سينما، كي نقولوا السينما العربية والافريقيه معناتها نجموا نتخيلوا كم المشاكل والقضايا والمواضيع الاجتماعيه. كنا قبل نحكيو على الافلام وعلى مواضيع الافلام. اليوم malheureusement فما ce côté superficiel هذايا اللي هو غطى على الدور الحقاني، معناتها الروح الحقانيه نتاع المهرجان. هذاك علاش je n'ai pas arrêté de le dire، اعملوا لنا مهرجان تلفزيون يا خويا، والا un petit festival واحد اخر annexe، فهمت؟ ما نفسدوش عندنا. معناتها c'est une institution، ايام قرطاج السينمائية معناتها c'est une institution اكبر مني واكبر منك، ومعناتها عمرها في عمر البلاد. اذا كان عندنا حاجة هكا نحافظوا عليها وما يسالش، ما يمنعش زاد باهي، حتى مانيش ضد الروب انا والمكياج. ما جيتناش بروب سوسن. انا عمرك ما تراني بروب. ما لبسك هي تخش لبسك. صعيب شويه، انا نلبس في الافلام، اما في حياتي العادية non، نحب البساطة ونحب الحاجة السهلة والحاجة المريحه. نورة سوسن، ميرسي. ما نكذبش عليك. يعيشك، يعيشك.